السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة يومياتي أنا والقطة لوكا، والفيديو النهاردة فيديو صغير جدا بوريكم منظر المطر الرهيب وهو نازل على المدينة المنورة في عز الحر. بجد احنا مصيفين بقالنا أكتر من شهرين دلوقتي وفاتحين التكييفات، والنهاردة كده لقينا المطر بسم الله ما شاء الله نازل على المدينة المنورة بيسقي الأرض بتاعتها. شايفين جمال المدينة وشوارعها؟ بجد بسم الله ما شاء الله منظر كان رائع. يعني احنا ما شفناش المطر ده في عز الشتاء السنة دي، ما شفناهوش. فشفناه ان احنا نشوفه كده في الصيف. شايفين المأذنة بتاعت المسجد ده مسجد سيدنا بلال. بسم الله ما شاء الله، بجد ربنا يكتبها لكل مشتاق زيارة الحرمين الشريفين بإذن الله، مكة وفي المدينة. هلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.